نظف رئتيك وهدئ سعالك وتخلص من البلغم وعزز مناعتك بهذه الوصفة الرائعة. لقد علمتني جدتي التي لم تكن مريضة قط هذه الوصفة، واليوم أريد أن أشاركها معك، وأصبحت رئتي أكثر صحة من رئتي الطفل. أنا متأكد من أن هذا العلاج القوي سيساعد صحتك كثيرا، لذا اتبعني حتى النهاية وستشكرني لبقية حياتك. للبدء بهذا العلاج الطبيعي القوي دعنا نأخذ ليمونة ونقطعها إلى شرائح. يقوي الليمون جهاز المناعة، وهو منشط طبيعي لدفاعات أجسامنا، يزيل السموم السيئة من أجسامنا، لذلك فهو مكون مهم للغاية لهذه الوصفة، وبالتأكيد مفيد جدا للصحة. كان لدي ليمون في المنزل ولم أدرك فوائده. بعد تقطيع الليمون إلى شرائح ضعه جانبا. بالنسبة للمكون الثاني نحتاج إلى 3 فصوص من الثوم مقشرة ومقطعة إلى قطع صغيرة. الثوم يحسن الدورة الدموية ويعمل أيضا كمضاد طبيعي للالتهابات. سنأخذ أيضا قطعة من الزنجبيل نقشرها ونقطعها إلى قطع صغيرة. الزنجبيل غني بالمعادن والفيتامينات. بالنسبة لمكوننا الأخير سنأخذ بصلة حمراء ونقطعها إلى شرائح. البصل الأحمر أفضل من البصل الأبيض لأنه يحتوي على الكثير من العناصر الغذائية ويحسن وظيفة الجهاز التنفسي. إذا وصلت إلى هذا الجزء من الفيديو نود منك أن تعطيه تقييما من 1 إلى 10، حيث يكون الرقم 10 جيدا جدا ورقم 1 سيئا جدا. عندما يكون كل شيء جاهزا سنضع جميع المكونات القوية في قدر ونضيف 500 مللتر من الماء المصفى. سنتركه يغلي لمدة 10 دقائق على نار عالية حتى تتداخل الفيتامينات الموجودة في مكوناتنا. أصدقائي، أثناء الغليان نود منك كتابة كلمة بصل حتى نتمكن من إرسال رسالة خاصة لك في الفيديو التالي. هذا المنقوع القوي يعزز المناعة وهو ممتاز لالتهابات الجهاز التنفسي. إذا تناولت هذا المنقوع ستكون رئتيك دائما بصحة جيدة. بعد 10 دقائق أخرجه وصفيه، ويصبح مشروبنا القوي المصنوع من الليمون والثوم والزنجبيل والبصل جاهزا للاستهلاك. إنه بسيط للغاية. تناوله بدون سكر لأنه كوب واحد. هناك تفصيل مهم للغاية، وهو أن تتناول هذا المشروب مرة واحدة في الأسبوع. لمن يعانون من مشاكل في الرئة أو الجهاز التنفسي أو نزلات البرد أو الأنفلونزا، قم بإعداد هذا المشروب في المنزل. أنا متأكد من أنك ستتحسن. نأمل أن تجرب هذه الوصفة لأنها فعالة حقا والنتائج مذهلة. شارك هذا الفيديو مع أصدقائك الذين يحتاجون إليه حتى الفيديو التالي.